اهلا وسهلا، انا جنان نعوم. رح تدوخني يا ابني. الشرط الوحيد كان ما بتشوفي حدا ولا بتلتقي بحدا ولا بتحكي مع حدا الا بيي. شو هالخبريه؟ الزيارات ممنوعة مسيو. يعني اذا رح نبقى عايشين كل عمرنا بهالخوف لشو حياتنا؟ اللي مثله خريجين حبوسه بعد بيتأمن له مستقبل بالبلد. الزمن الضائع 2 و3 9:30 المساء على LBCI.